दीन में भलाई दुनिया व आखिरत की, पैगाम शुएब काशफी हम सब का रहनुमा है। وكان عند الله وجيها يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ما شاء الله ما شاء الله. ومن ما شاء الله سبحان الله. فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. ما شاء الله سبحان الله. وحملها ما شاء الله سبحان الله. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات. ما شاء الله سبحان الله.
الله